الشمس هالقد قوي على 8 الصبح 8 الصبح وقوي قوي قوي قوي. صراحة شوي برد الماي. نار نار نار. ساونا كاملة. محمد صح؟ محمد من ديب بلو دايف سنتر. صباح الخير. بنلفوا كل الاشياء هون ما تخافوا. هاني لبست التي شيرت للمي وما بصدق انه هاي التي شيرت من 20 قنينة مي. 20 ولا 12 قنينة مي. معقول؟ بدي اجيب الوات سوت تبعي. ايش اسمك؟ أنا؟ حلوم زي الجبنة. فأول إشي بدي أشوف إذا الماسك رح بزبط على الوجه، فلازم نعمل هيك. نحطه هيك. زبط. مرحبا. خلصنا. أكيد تعرفوا من شكلي تحبوا. يا الله شو بتجنن.